مرحبا، هلا بما انكم كثير حبيتوا المقالب وبدكم مقالب، اليوم شو نازلين نصور؟ prank دوز. حنوقف العالم على اساس عم نعمل معهم تحدي، نغمض لهم عيونهم، نتركهم ونروح، خلص نروح على بيوتنا. حاطين كاميرا هون وحاطين هيك بين هاي العالم اللي حوالينا شي 3 4 عم بيصوروا بكاميرات على اساس انه ناس مارين بالشارع. قبل ما تشوفوا الحلقة شو بتعملوا؟ like ايه و share، بدون ال share like وتعليق، تشتركوا بالقناة. bye. بدنا نلعبك لعبة. تمام. بتعرفي التحديات تبعنا. طب هلا إذا طلبنا منك تمسحي مكياجك تمسحي؟ سكر مع سردين. طب الله. هو الفكرة إنك ما حتحسن. لا لا يا شباب، لا يا شباب. تمام. التحدي تبعنا حنربط لك عيونك. تمام. وفي هي طابة بدك تمسكيها. ايه. معك دقيقة. ايه. تمام؟ تمام. أنا حوقف هون. ايه. حركها. طيب. okay، بدك تمسكيها. طيب. امسكي المهم. شوفي بدون نظارة؟ ايه بشوفها. ولا بس هون أنا معلق. ما حتشوف من هلا عم اقول لك. شفت؟ هيك تمام. قد ايه معي؟ قد ايه معك وقت لتلقطيها؟ قد ايه معك؟ دقيقة. ايه تمام دقيقة. نسيت. ايه تمام. شو كان اسمك؟ سام. سامو؟ سامو. شباب بعدونا من ورا. قديش هدول؟ مو شايفة. لا مو شايفة؟ لا لا والله. ولا. يلا حعد لثلاثة أنا. تمام؟ بس قلك لك ثلاثة بتبلشي بدك تلقطيها. تمام. هون هي، ارفع ايدك. ايه هون هي، تمام؟ ايه. يلا، 1 2 3. لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. لساتها عم تدور ليك. اعطيها هدول تبعوتها لرفيقتك. ماشي. لا على فكرة ما بصير هذا الحكي، يعني هذا اسمه غش على فكرة. لا هذيك على اليسار، على اليسار. خلص. على فكرة، على فكرة رفيقتك كانت مشتركة معنا بالمقلب اللي اكلتيه. شلون يعني؟ ما في شيء تمسكيه كان. okay. لهلا ما عرفت انه عم تنط على الهوا. عندك مشكلة نعرض مقلب؟ لا ابدا عادي. يعطيك العافية. ميرسي. شلونك بالطمامة؟ غير شكل. كنت هيك بضايف فيها؟ احلى عالم. اليوم حنلعبك لعبة قريبة على الطمامة. شو هي؟ تمام، حنغطي لك عيونها. ايه. ومعي انا طابة. ايه. بدك تمسكها. ايه. معك دقيقة واحدة بس. ايه. okay. هلا حنشوف قدراتك بالطمامة. هات نشوف. امسك المايك. مسكناها. قتلنا. قتلنا. معك دقيقة واحدة ها. دقيقة واحدة؟ ايه. والطابة شلون بدك تسوي لي اياها فوق؟ هي الطابة هي. بدك تهوي فيها؟ بهوي بنزل بطلع، أنا واقف قدامك. بدي أمسكها من تحت ولا من الحبل؟ شو مالها؟ خلص لكون، وإذا مسكتها؟ فوز معنا بالتحدي. خلص، شو بده يطلع لي؟ 3 مليون يورو. 3 مليون يورو. خلص ما بدك تربح أنت؟ بدي أربح. لا تغش هلا. بدون غش. شايف هيك شيء؟ لا. قد إيه هدول؟ ماني شايف. مالك شايف؟ 4. نزل ايه. 3. 2. أنا لحد بدك تضل بأرضك ولا بتركض ولا؟ أنا حواليك. حوالي هون؟ ايه. خلص. أنا لعد لثلاثة. ايه. بس عد لثلاثة معك دقيقة حنعير. يلا عير. بعد الدقيقة شو بصير؟ شو بيصير؟ بتخسر. بخسر. شو اسمه؟ مجد. يلا مجد. يلا. 1 2 3. 1 2 ولساته مجد عم بدور على شو؟ على الطابة. ارفع ايدك لفوق على اليسار، على اليسار، ايدك لفوق على اليسار، ايدك لفوق على اليسار، شوي على اليمين. تحت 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 تحت. جننتني. وطي لتحت، صار طابة تحت. طلعت لفوق، طلعت لفوق. ايوه ايدك لفوق. غاص. على اليسار، على اليسار. ايه نط نط نط. لك وين بدي نط؟ نط؟ نط فوقك، نط نط نط. كمان شوي كمان، مسكته مسكته. لك وين مسكته؟ لفوق لفوق لفوق. بس يا زلمة ارفع. لك وين بدي ارفع؟ تحت تحت، ايه ايه. لا لا، صار وراك صار وراك. لفوق على الحق اليسار. الصوت، الحق الصوت، تعال عندي تعال. روح لهنيك لهنيك، روح لقدام. لك وين جننتني؟ لفوق، صار فوق الطاولة. نط نط الطاولة، نط نط. هيا في. ايه نط نط نط. وين بدي نط؟ نط لفوق، نط نط. صح طلعت، روح. فكها. قرب لهلا. شو؟ طلع على الكاميرا هلا. شفت الكاميرا الخفية وين؟ شفتها ليك. ما لقطت الطابة شايف؟ لك مو بالاول حتى اشوف الكاميرا. عندك مشكلة بالمقلب؟ المشكلة بالمقلب انه يا سيدي نعرضه او كذا. يا سيدي كم في شيء فاخر على الاخر كم. احلى مجهول حبيبي. ورفقاتك معنا ها مشتركين كانوا كمان؟ لك. اعدائي انتو. احلى شباب. هلا كيفك بالطمامة؟ منيحة. ايمت اخر مرة لعبتي طمامة؟ من زمان. يعني؟ لما كنت صغيرة. يعني؟ يعني 5 سنين، 10 سنين؟ لا، صف سابع سادس. كنتي لعيبة بالطمامة؟ يعني. ما كان حدا يلقطك كذا. اليوم بالعكس نحن حنلعبك طمامة. تشوفي بدون نظارة؟ حنغطي لك عيونك. ايه. وفي معنا عصاي وفيها خيط وطابة، بدك تلقطيها. تمام. بس معك دقيقة واحدة بس، بعد الدقيقة شو بصير؟ شو؟ تخسري. تمام. تمام؟ هاتي نظاراتك. لا. اتركني اشوف شوي. اتركني اشوف شوي. لا ما بصير، ورجيني هيك. لين معك دقيقة واحدة. يلا. لعد لثلاثة، إذا ما لقطتيها بدقيقة شو بصير؟ بخسر. ويمكن رفقاتك من برا يساعدوك شوي. تمام. ماشي؟ 1 2 3. يمين لين، يسار لين، لين يلا يا لين. فوق ايدك لفوق، على اليسار، لتحت تحت، صار تحت. رجع شوي. على فكرة ما في لتحت حدا. لتحت لتحت. ما في حدا. لتحت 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 لتحت. ما في حدا. لتحت، في حدا لتحت. قلت لك ما في حدا. نلعبك لعبة اليوم، تمام؟ شلون بالطمامة؟ شغلة؟ شغلة. يعني دائما بتفوز بالطمامة؟ طبعا أول. عم تقلي لعيب بالطمامة. ماشي. هات لنشوف. امسك هالماي. تعال نروح. خليني شايف شوي، ما بدي اخسر. لا تغش زين. لا لا خليني شايف شوي، لا تخسرني. بتغش؟ لا والله. قديش هدول؟ ما بعرف. عم بتشوف شيء؟ لا. ولا هي الطابة؟ شفتها؟ أنا بدي أحركها هيك. ايه يعني لازم يكمشها. شلون؟ لازم يكمشها. ايه. يلا تمام. لعد لثلاثة، وقف هيك أول شيء. ايه تمام؟ تمام. لعد لثلاثة، بس عد لثلاثة بنبلش. ماشي. قد ايه معك؟ دقيقة. بعد الدقيقة بربع بفوت بخسر. يا عيني عليك، 1 2 3. وين؟ ماني شايف. يسار على اليسار، على اليسار شوي، على اليسار شوي، يمين، فوق، ارفع ايدك فوق، لفوق، نط نط نط، شاطر خطا، نط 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 شوي على نط اليسار، نط. على لا اليسار. هي لفوق لفوق شوي لفوق، نط نط، بدك تنط بدك نط تنط لحتى وتجيبها. تلقطها. هذا طويل. نط نط نط، بلا بلا نط، ليك ليك فوق. نط. والله هذا نط. وينه؟ لا صدق هاي قوية، جبت عمري اضحي له خان بيه. انا والله يا زلمة هيك ضحكت. ليك ليك العالم كلها كلهم عم ضحكت علي هلا. بيساعدوك هدول، كلهم فاعلين خير. ايوه. عندك مشكلة نعرض مقلب؟ لا ما عندي. احلى جوزيف من طرطوس. شكرا. شريكنا نلعبك لعبة. كيفك بالطمامة؟ ماشي حال. هلا حنشوف يا نصوح، امسك الماي. هلا. لا العالم لحالها بتصير بتصور. بس اكيد في طابة؟ ليك الطابة. ايه هي الطابة. ايه شفتها؟ شفتها. قديش معك دقيقة؟ بعد الدقيقة بتخسر. يلا. okay. okay. بلشت؟ لا لعد لثلاثة، بس عد لثلاثة بنبلش. تمام؟ تمام. جاهز يا نصو؟ جاهز. 1 2 3. يسار على يسار شوي يا اخي، على يسار ارفع ايدك. تحت على يسار ارفع ايدك. تحت تحت طخي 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 طخي. لا لا لفوق، رفع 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 على اليسار. شو هالطابة هاي السريعة هيك بتطلع لفوق؟ هي هو اسمه لعبة. ارفع ايدك لفوق. على اليمين صارت، على اليمين، على اليمين. خلي العالم تضحك علينا. على اليمين لك، على اليمين لفوق. على اليمين لفوق. ايه ايه. نط نط عندك. ايه هيك حرك فادي على اليسار. طب ما صارت دقيقة؟ على النص، على النص لفوق. ارفع ايدك، خليك طالع ما تيجي. نط نط. لا ما انت نط. خلاص مش وينكم؟ دكة؟ مبروك حبيبي. وينهم؟ الله يلعنهم. في طابة، ليك الطابة. ها؟ بس وين الطابة؟ أنا ما قلت لك واقف وين ما بدي. عندك مشكلة بالمقلب؟ لا بالعكس. أحلى نصوح، دخيل روحك، أحلى شاب. لعبك لعبة. okay تمام؟ تحب الفيزياء هيك والنواس المرن وهي الشغلات؟ ننزل طابة مع حبلة ونحركها هيك. تمام؟ حنغمض لك عيونك وبدك تلقطها. تمام. okay؟ okay. هلا حنشوف قدراتك. ساهر. شو بيرك كاظم؟ شايف هي؟ لا. انا حوقف وراه وحرك الهي، تمام؟ انت ظهرك هيك. ماشي. ما تفتل لعندي. okay. شوف حركتي فورا هي. ماشي. جاهز؟ جاهز. معك دقيقة، بعد دقيقة شو بصير؟ شو بصير؟ بتخسر. ماشي. 1 2 بلش. لفوق لفوق لفوق، على يمين، على يمين، على يمين. okay. تحت. صارت تحت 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 لعندي. ليش حاسة بعيد؟ تحت تحت تحت. وين تحت؟ هون تحت؟ ايه تحت. طيب طلعت لفوق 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 على اليسار، فوق على اليسار، على اليسار. نط نط نط. شو نط؟ اطلاقية لفوق لفوق. نط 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 القطع، نط القطع. تحت صارت، تحت تحت صارت، تحت لعندي، جهتك لعندي تحت. والله بعرف عم يضحكوا علي. بدك لفوق. بس بدي برر له موقفه. وين بالبيت؟ خلص مقابلة. شو صار معك يا ساهر؟ شو صار معه؟ اكلت الضربات اللي بالله ما قدرت تمسكها على اساس هندسة وما هندسة. ما دخل الهندسة بانه واحد يصير اعمى. اكلت الضرب هلا. اي والله. شو بتوجه هيك رسالة لفانزاتك ومتابعينك؟ fans اكلناها. اكلتها. يعطيك العافية. حبيبي شب. سيكل ماي يا الياس. ايه ثقيل. الله يخليك. دقيقة معك. ايه يلا. ها حضران مسلسل كاساندرا؟ مين هي؟ ايوه تراندو هيك بصير بست الاسهم. لا لا بدك خلص فيني لك والله بدي يصير معي ضيق تنفس. هي مو طافش فيه. ويني انا؟ ما بعرف. جاهز؟ بالقيمرية انت. ايه جاهز. واحد. عم بتشوف؟ لا الله وكيلك. يا محمد شو عم تقلي انفك فيه؟ انفي انا ديناصور انفي. بدك تشوف بيار يعقوب الساعة اكبر. واحد اثنين ليمرقوا بعد لهم هيك على اليمين. يلا ثلاثة. يلا الياس. هلا انا شايفك بعدت. ليكني جنبك. هذا اللي عم يأشر لي معكم هون. والله حاسك عم تدخن. ليش على وشك؟ حاسك عم تدخن. لك عم يقفل. لكن انت والله وينه؟ وهيك كانت الحلقة معنا. إذا عجبتكم تعملوا like، وشو كمان تشتركوا بالقناة، تحطوا لنا هيك شي 17000 مليون تعليق، ويلا bye.